مين؟ أهلا وسهلا فيكم. احنا جايين عشان ماسة. أهلا وسهلا. تعال ماسة، شوفي شوفي، تعال شكرا. ما أكثرهم هذول إلي. وأنا شو جبتولي؟ ولا اشي، هدول ماسة، احنا ما جبنا لك اشي. ماسة عندكم مرجحة كثير حلوة، جربيها. عن جد بنحكي ما بنمزح، هذا لماسة كله، احنا بنحب ماسة كثير. هذا مش مزح، هذا حقيقي. أول ما كنت قلت لها هذا كله لماسة. ليه يعني بس لماسة جبتوا وأنا ليه ما جبتوا لي؟ يعني ما بتحبيني؟ من جد ما بتحبيني ولا بس مش عشان تصوير؟ مش مزح. ليه؟ شو؟ ما عملت لك اشي. ماسة قومي نلعب احنا وياكي مع بعض. تفضل هاي الكرة. لعبوش ما بدنا نلعب معك. عادي. ما بدنا. تفضل يلا. أعطينا الكرة. تعالي تعالي علا. بسرعة بسرعة، لو هيك انت لا مش هيك. لا مش مصدقة، هي حكتنا بدنا نصور. مش مصدقة عادي، مش مصدقة. لو تموت عادي، أنا في ناس جمهور بحبهم، مش ضروري حدا يحبني، عادي. بحب حالي والناس ما بيحبوني، بس انتوا عادي ما بتحبوني عادي. أنا شو وشو عملكم مش تحبوني؟ عادي. أصلا أنا عندي عبد الملك بيبي صغير بلعب معاه عادي، ننبسط نلعب. انتوا عادي العبوا مع ماسة. أحد، ثلاثاء، أربع، خميس، جمعة، ذهب، أبي، سلطان، إلا الجمعة، الجمعة برا. أنا اللي بعد. أنا هلا دوري أول. ليه بتعيطي؟ لا باي. طب ليه بتعيطي سوار؟ اشتقتي لبابا؟ خلص سافر بابا، بنروح عنده إن شاء الله، بنسافر عنده بعد شهر، بعد شهر حنسافر عند بابا إن شاء الله. سوار زعلانة على بابا لأنه سافر امبارح على أبو ظبي وتركنا، بس إحنا رح نرجع نسافر عنده إن شاء الله. يلا احكوا لسوار الإشي الحقيقي. احكوا. أنا آسف وهذا مقلب. عملنا فيكي مقلب سوريا، مقلب خفيف. وتذكرتي بابا وانت زعلانة صح؟ يلا لا ما عندكم تلعبوا مع سوار صح؟ ومعاي مو شيبسات لماسة؟ لا الشيبسات لإلكم التنتين. كنت عارف. شطورين. يلا قوموا العبوا. هاي التاج، هاي التاج، هاي اللي أكلها، هاي اللي قشرها، هاي اللي بطخها، هاي اللي قشرها، هاي اللي اعطيه ايدك خليه يعمل لك. ما تخبطي عليها ماسة. عندي يا ماما بشمشم قاعدة. ماسة شفتي وينها؟ العصاي بعدين انقطع العصاي وصار علي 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 وطي علي. أنا هذا ولا هذا. علي زتك زتك. مسكتك أبي. يلا دورك انت. صوري يا ماما. صوروا. واللي كان مضروب فيها. ماما خافت منه. لا ما بصير تضربها عبودي.